كم تماد في غرور وغفلتي وكمها كذا نوم إلى غير يقوتي. إلى كم تماد في غرور وغفلتي وكمها كذا نوم إلى غير يقوتي. لقد ضاع عمر ساعة منه تشترى بملء السماء والأرض أيات ضيعتي. أينفاق هذا في هوى هذه التي أبى الله أن تسوى جناح بعوضتي. أترضى مع العيش الرغيد وعيشة مع المال الأعلى بعيش البهيمة. إلى كم تماد في غرور وغفلتي وكمها كذا نوم إلى غير يقوتي. لقد ضاع عمر ساعة منه تشترى بملء السماء والأرض أيات ضيعتي. فيا درة بين المزابيل ألقيت وجوهارة بيعت بأبخاس قيمتي. أفاني بباق تشتريه سفاهة وسخطا برضوان ونارا بجنتي. أأنت صديق أم عدو لنفسه فإنك ترميها بكل مصيبتي. ولو فعل الأعدى بنفسك بعض ما فعلت لمستهم لها بعض رحمتي. لقد بيعتها هونا عليك رخيصة وكانت بهذا منك غير حقيقتي. ألا فاستفق لا تفضحنها بمشهد من الخلق إن كنت ابن أمي كريمتي. فبين يديها مشهد وفضيحة يعد عليها كل مثقال ذرتي. فتنت بها دنيا كثير غرورها تعاميل في لذتها بالخديعة. إذا أقبلت بذت وإن هي أحسنت أساءت وإن ضاقت فثق بالكدورة. وإن نلت منها ما لقارون لم تنل سوى لقمة فيك منها وخرقتي. وهيهات تحظى بالأماني ولم تكن لتنزيعها من فيك أيدي المنية. فدعها وأهلها لتغبيطهم وخذ لنفسك عنها فهو كل غنيمتي. ولا تغتبط منها بفرحات ساعة تعود بأحزان عليك طويلتي. وكن ذاكرا لله في كل للحظة ولا تنسه تنسى فخذ بنصيحتي. كلفت بها دنيا كثير غرورها تقابلنا في نصحها بالخديعة. عليك بما يجدي عليك من التقى فإنك في سهو عظيم وغفلة. تصلي بلا قلب صلاة بمثلها يكون الفتى مستوجبا للعقوبة. تخاطبه إياك نعبد مقبلا على غيره فيها لغير ضرورة. ولو رد من نجاك للغير طرفه تميزت من غيظ عليه وغيرتي. فويلك تدري من تناجيه معرضا فويلك تدري من تناجيه معرضا وبين يدي من تنحني غير مخبتي.
أيا عاملا للنار جسمك لين فجربه تمرينا بحر ظهيرتي ودربه في لسع الزنابير تجتري على ناشحية هناك عظيمتي فإن كنت لا تقوى فويلاك ما الذي دعاك إلى إسخاط رب البرية تباريزه بالمنكرات عشية وتصبيح في أثواب نسك وعفتي تسيء به ظنا وتحسين تارة على حسب ما يقضي الهوى بالقضية فأنت عليه أجر منك على الورى بما فيك من جهل وخبث طويتي تقول مع العصيان ربي يا غافر صدقت ولكن غافر بالمشيئة وربك رزق كما هو وغافر فلم لا تصدق فيهما بسويتي فكيف ترجي العفو من غير توبة ولست ترجي الرزق إلا بحي على أنه بالرزق كفى لنفسه ولم يتكفل للأنام بجنتي وما زلت تسعى بالذي قد كفيته وتهمل ما كلفته من وظيفتي إلهي أجرنا من عظيم ذنوبنا ولا تخزنا وانظر إلينا برحمتي وخذ بنواصينا إليك وهب لنا يقينا يقين كل شك وريبتي إلهي اهدنا فيمن هديت وخذ بنا إلى الحق نهجا في سواء طريقتي وكن شغلنا عن كل شغل وهمة وبغياتنا عن كل هم وبغيتي وصلي صلاة لا تناهى على الذي جعلت به مسكا ختاما نبوتي فعيشك فيها ألف عام وتنقضي كعيشك فيها بعض يوم وليلتي.